السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملائي زميلاتي الكرام، نتابع اليوم إن شاء الله في الخطوات العشر لتطبيق حشوات الكومبوزيت. نحكي محاضرة اليوم إن شاء الله عن الستيب 2 الايزوليشن والستيب 3 البالب بروتكشن، خطوتين مهمتين جدا. بالرغم أنه الخطوتين هدول ليستا معنيتين بشكل مباشر بتطبيق حشوات الكومبوزيت اللي هي موضوع حديثنا، لكن الحقيقة الخطوتين هدول مهم جدا لنجاح العمل وتلافي كثير من الاختلاطات والمشاكل اللي بترافق حشوات الكومبوزيت. فإذا خلونا نبدأ. بداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي. يسرني تلقي أي استفسار أو اقتراح منكم، كما أتمنى أن تدعموني من خلال اللايك، الاشتراك والمشاركة للمحاضرة والاشتراك في قناتي على يوتيوب. الخطوة الثانية وهي الفايد ايزوليشن أو عزل ساحة العمل اللي بيتم من خلالها تطبيق حشوة الكومبوزيت. الحقيقة هي ليست الخطوة الثانية بالمعنى الحرفي للكلمة، ممكن الحقيقة أن تكون الخطوة الأولى وأن تسبق التحضير. الايزوليشن ممكن الحقيقة نعمله نحن في أي وقت، لكن مفضل دائما يكون مع بداية العمل. ليه؟ لأنه الحقيقة الايزوليشن بيعطيني مدخل ملائم للتحضير لعملية البريبريشن، وبيعمل لي سهولة في العمل في كل مراحل العمل، بيعمل لي وقاية للأسنان المجاورة، بيسهل لي أيضا تطبيق الماتريكس في الخطوة الرابعة اللي حنحكي عنها لاحقا. والحقيقة أنه بيسهل كل مراحل العمل، لأنه بيضبط لي المعوقات والمشاكل اللي بتعيق العمل، سواء اللعاب، اللسان، الخدود وحركة المريض. فبيحقق الحقيقة ساحة عمل نظيفة جافة بتساعدني أنه أعمل الحشواتي بطريقة كويسة. طبعا أنا ما راح أحكي بالتفصيل عن الايزوليشن، محتاج له محاضرة، وبتمنى إذا كنتوا أنتوا حابين أنه نعمل محاضرات تكتبوا لي في التعليقات. لكن اليوم أنا راح أحكي بس بعض النصائح اللي تساعدنا في العمل. طبعا التطبيق الحاجز المطاطي الرابر دام هو طبعا أشهر أنواع العزل. ممكن نحن نعزل بطرق أخرى، لكن هو أفضل أنواع العزل وأشهرها. والحقيقة بعد الاعتياد على استخدامه بصير من الصعب العمل بدونه، ودائما هناك جدل حول استخدامه وعدم استخدامه. والحقيقة أنه مع التعود على استخدامه بيخرج الطبيب من هذا الجدل، وبيصبح الحقيقة الحاجز المطاطي متعة وراحة أثناء العمل. بالنسبة للكلاس 5 أنا حطيت هذا الكلام بس لأنه الكلاس 5 دائما بيكون في أسئلة حول كيف نحن نقدر نعمل عزل مع هاي الأنواع من الكافيتيز. نحن بنفضل نستخدم الكلامب الإيفو 212. طبعا بعد ما بنطبقه وبنحط الحاجز المطاطي، في حال كان عندي أي ليكج ممكن نحن نثبت الرابر دام من خلال مواد عزل مثل مركب الطبع أو الإمبريشن كومباوند. ممكن نستخدم أيضا الليكويدام والمواد اللي تستخدم في عزل اللثة في سياق عملية البليتشنج. لو كان الكافيتي اللي عم نتعامل معها أثناء الرابر دام هي كلاس 2، فهون لازم نتأكد من شغلتين. أول شيء إنه لازم نحن كل مناطق التماس تكون معزولة، يعني الرابر دام نازل تحتها وأيضا نازل تحت اللثة بحيث الجدار اللثوي واضح ومحدد. هذا الأمر الحقيقة بيساعدنا إنه نستخدم الويدج، والويدج بيساعدنا إنه نحقق هذا الأمر. الويدج مع الرابر دام الحقيقة بيساعدني بإنه نعمل تخفيض للبابيلا، بيحمي التيشوز بهالمنطقة اللي هي بتكون عادة نازفة، بيمنع حصول ليكج للمنطقة أو ساحة العمل، وأيضا بيحميها هي نفسها من التمزق أثناء التحضير. فمن هون أهمية هالخطوة مثل ما قلت قبل البريبريشن أو تحضير الكافيتي. لكن أنا لاعتبارات فقط الأهمية في العمل ذكرتها بعد البريبريشن. طبعا الويدج بيعطيني كمان فصل للسن، وبيعوض لي سماكة المسندة الماتريكس اللي بدي احطها، فهو مهم. طبعا حنخصص محاضرة خاصة عن هذا الأمر لما نحكي عن الماتريسز. عادة طبعا لما نحن بنحط الحاجز المطاطي ونحط الكلامب، لما بندخل الويدج بندخله من الفسحة الأكبر، ما العلاقة إنه يكون باكل أو لينجوال. كمان هي من النقاط اللي دائما يعني بيكون فيها مثار أسئلة عند الزملاء. بدي أذكر أنه بالنسبة للأسنان الأمامية، في حال نحن عم نشتغل على كافيتي بالأسنان الأمامية، هون نحن ما بنعزل السن فقط، المراد بنعزل كل الأسنان الأمامية، كل ساحة العمل. هذا الشيء طبعا له علاقة مو بس بأنه نحن نحقق بيئة عمل جافة ونظيفة، لا، لأنه نحن بالأسنان الأمامية مهم نتبع التفاصيل، التناظر وبعض التفاصيل البصرية اللي نحن دائما نحرص على أنه تتضمنها الحشوات لتحقيق أكبر مظهر جمالي. آخر شيء بدي أقوله فيما يخص الفايل ايزوليشن هو إنه
التلوث بالرطوبة لازم دائما نحن نتذكر أنه بيثبط عملية البوليمريزيشن للكومبوزايت وبيأثر حتى على خواصها بشكل مباشر. فإذا فوائد هذه العملية الحقيقة هي كل نواحي، راحة للمريض، راحة للطبيب، وبالتأكيد نتائج أفضل على مستوى الريستوريشن نفسها. بالنسبة للربر دام طبعا أنا بس رح أذكر على عجالة مكوناته. طبعا قوس الوجه ممكن يكون بلاستيكي، ممكن يكون معدني. المعدني أفضل، البلاستيكي أفضل من ناحية أنه ممكن نحن نعمل الأشعة من دون ما نشيل الحاجز في سياق الإندو. بيجي طبعا المثقب اللي نحن بيبقى يعني فيه هولز بعدة مقاسات بتوافق الهولز اللي نحن بنعتمدها أو بدنا نشتغل عليها حسب السن المراد. وأيضا عندنا الكلامب هولدر اللي من خلاله بيتم مسك الكلامب، وعندنا مجموعة من الكلامبز. مع الممارسة بصير سهل جدا إنه نحن ننتقي الكلامب المناسب للعمل. مثل ما قلت ما راح أفصل في عملية الأيزوليشن نفسها. إذا بتشوفوا أنه هذا موضوع يستحق نفرد له محاضرة نحكي بالتفصيل عن هذا الأمر، فاكتبوا لي في التعليقات. الخطوة الثالثة من خطوات تطبيق حشوات الكومبوزايت هو البالب بروتكشن. نحن لازم بعد ما حضرنا الكافيتي، وخصوصا لما نوصل لمناطق عميقة في الدنتين ونصير قراب من البالب، لازم نحن نعمل نوع من العزل والحماية للبالب، لأنه عملية الكافيتيشن نفسها، نحن عملية الحفر بتؤدي لإريتيشن للبالب، والكيميكالز نفسها سواء على مستوى الإيتش أو البوند أو الكومبوزايت نفسها هي كيميكالز مؤذية للبالب. فتراكم هاي الأذيات مع بعضها ممكن يسبب الحقيقة بالبايتس، ممكن يسبب نيكروسيس على المدى البعيد. فضروري أنه نحن نحرص على حماية هذا النسيج الهام في عمل السن وفي حيويته. طبعا هناك الكثير من الآراء فيما يخص البالب بروتكشن. البعض بيقول ما في داعي للبروتكشن نهائيا، يكفي البوند. البعض بيقول لابد من وضع طبقات الكالسيوم، المادة اللي استخدمناها لفترة طويلة من الزمن وبدأت الآن بالانحسار مع العديد من الدراسات اللي بدأت تحكي عن أنه بيحصل لها امتصاص ممكن يؤدي لمشاكل على مستوى الريستوريشن على المدى البعيد، انتهاء بأنه نحن نعمل إما الفلوبل نفسه الكومبوزايت تحت الكومبوزايت، أو أنه نستخدم الساندويتش تكنيك كجلاس اينومر تحت الكومبوزايت سواء اوبن أو كلوز. حنشوف المجموعة من الآراء. طبعا البروتوكولات رح تختلف. البروتوكول القديم كان بيقول أنه نحن مع الحفر اللي بتبقى ضحلة، يعني بمعنى أنه remaining dentin tissues هي أكثر من 2 ملي، ممكن نستخدم بوند. مع المودريتلي ديب كافيتي لما بيكون عندي remaining dentin tissues أكبر من نص مليمتر ل 2 مليمتر، بيكون عندي هون الدنتين بوندينج ايجنت. وممكن بعض الستاديز حكيت عن الفلوبل، وإنه لما نكون ديب remaining dentin tissues هي أقل من نص ملي لازم نستخدم الكالسيوم هيدروكسيد، ونستخدم بعدها الجلاس اينومر كبيس وفوق الكومبوزايت. ونحن اشتغلنا طبعا بهذا السيستم لفترات طويلة. لا يعني انه الابديت اللي حصلت الان بالاراء انه هذا الامر هو خاطئ، لكن نحن دوما نبحث عن الافضل. البروتوكول افضل حاليا بيحكي على انه نحن نصنف الكافيتي كلاسيفيكيشن لشالو مودريت ديب، وهذا بيتبع سنس الطبيب بيقدر يحدده. وممكن اتباع الثخانات اللي حكيناها سابقا عن مستوى الدنتين ريمينينج تيشوز. فبنشوف انه بالحفر الضحله نو نيد فور بيس اور لاينر. بالمودريت ممكن نستخدم جلاس اينومر بيس مباشره من دون كالسيوم هيدروكسيد بما يدعى الساندويتش تكنيك. وبالديب نحن بنستخدم الثيراكال لاينر او الام تي اي وفوق الجلاس اينومر. البروتوكول هذا نفى او لغى تماما الكالسيوم هيدروكسيد، لانه هناك تقريبا اتجاهات عديده ودراسات عديده تذكر انه الماده بعض المساوئ وممكن استبدالها بمواد أفضل كلايننج. والحقيقة بالنسبة لي أنا بنصح الأطباء أنه نحن بنفس الكلاسيفيكيشن السابق نشتغل على مبدأ، هو أنه نحن بالشلو كافيتيز اللي بقى فيها دنتين أكثر من 2 ملم نحن ممكن فعلا ما نحتاج لا بيس ولا لاينر، نشتغل على البوندينج فقط. وأنه بالمودريت نحن لابد من أنه نوضع الفلوبل. هناك عديد الدراسات اللي دعمت استخدام الفلوبل، وبالتالي نحن نعمل حماية لللب ونعمل أيضا تقليل للشرينكج اللي بيحصل فيما لو طبقنا الكومبوزايت فورا على قاع الحفرة. أما في الحشوات العميقة لما بنصير عم نحكي عن indirect أو direct capping، فممكن نحن نستخدم الثيراكال أو فوق الجلاس اينومر سيمنت. هناك أيضا سؤال يبرز دائما أيهما أفضل، الثيراكال أو الام تي اي أو الكالسيوم هيدروكسيد. طبعا حنشوف عديد كمان الدراسات. كخلاصة أنا بقدر أقول أنه
الثيراكال مفضل بشكل طفيف على ال MTA، كلاهما يمكن استخدامه في البالب كابينج سواء دايركت أو الاندايركت، وفوقه ممكن نعمل الجلاس اينومر كبيس، وفوقه بنعمل الكومبوزايت فيلينج. يعني بشكل عام نحن خلونا نقول أنه لم يعد هناك وجود لكالسيوم هيدروكسيد. وبرجع بقول أنه استخدامه لا يعني أنه نحن نرتكب خطأ، لكن مثل ما قلت نحن دائما نبحث عن الأفضل. حعرض دراستين، دراسة بال2016 لمينون اتقال بالكونتمبوراري كلينيكال دنتال جورنال، قارن طبعا كلينيكال وراديوغرافيك للاندايركت بالب تريتمنت، واستخدموا معها اللايتكيور كالسيوم سيليكات والام تي اي، طبعا اللايتكيور كالسيوم سيليكات اللي هو الثيراكال. وحكت الدراسة على أنه من النواحي السريرية كلهما كان جيد في التبطين غير المباشر، لكن إذا بدنا نحكي كخواص هاندلينج وقدرة على تشكيل العاج المرمم الريبير دنتين كانت مع الثيراكال أحسن. لذلك هي ممكن تكون مادة مفضلة خصوصا عند الأطفال. دراسة أخرى أحدث بال2022 باسل زايتر اتقال، حكت الدراسة طبعا مقارنة أيضا لتأثير الثيراكال لايتكيور مع الام تي اي. هون عم نحكي عن الدايركت بالب كابينج، طبعا دراسة نسيجية حكت على أنه لا فروق ملحوظة ظاهرة في تشكيل الجسر العاجي بين المادتين في سياق الدايركت كابينج، ولا حتى في سماكة هذا الجسر العاجي أو الدنتين دام اللي عم تشكل، وأنه كلا المادتين تقريبا متماثلتين من ناحية الفائدة في سياق الدايركت كابينج. من خلال دراستين يعني حبيت بس أعرض أنه الأفضلية الطفيفة للثيراكال على الام تي اي، وبالتالي نحن بهذا الشكل بهذا البروتوكول اللي حكيته بنكون صار عنا بروتوكول واضح فيما يخص البالب بروتكشن. كنت حكيت أيضا أنا بالمحاضرة خاصة عن البوندينج، قلت من خلال توب 10 تيبس فور بيست بوندينج، قلت إنه بأحد الخطوات إنه يفضل دائما نحن إنه نستخدم البوند بطبقتين. هذا ثبت تأثيره على قوة الارتباط وزيادة العزل، وحكيت وقتها كمان على فائدة استخدام الفلوبل فوق البوند كعزل أو كعازل، وأيضا كتقليل السنسيتيفيتي اللي بتكون عادة بعد حشوات الكومبوزيت. أتمنى محاضرة اليوم كانت مفيدة. شكرا لإصغائكم. نلتقي إن شاء الله المحاضرة القادمة نحكي عن الخطوة الرابعة، خطوة جدا مهمة هي الماتريسينج أو تطبيق الماتريكس. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.